السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم فيديو ديالي باحسن الاحوال ان شاء الله. غبرت عليكم وهادي شحال ما حطيت لكم شي فيديو، ولكن اليوم قلت علاش لا. جيت لدارنا الحسيمه وجينا غنضرب واحد الدويره هنايا في البحر في مارينا في ال bateau. قلت علاش لا ما نشاركش معكم فين غنمشي اشنو غندير. صراحة كنبغي نصور لكم، ولكن ما بقاش عندي الخاطر انني يعني نبقى نصور وندير المونتاج وما كيكونش عندي حتى الوقت. المهم هنايا راه كنت بديت كنهضر لكم في الفيديو، ولكن الصوت كان ناقص. في جيت باش ندير المونتاج لقيت الصوت ناقص بزاف. المهم غادي نشارك معكم اشنو غادي نديرو فين غنمشي. واخا هذا الفيديو صراحة ما عرفتش فوقاش غادي نحطو، ولكن ماشي مشكل. المهم غنصور لكم اشنو غادي نديرو. بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو يجيو الحسيمه وبغاو الكرا اولا بغاو شي يعني دويره في ال bateau اولا jet-ski، غادي نحط لكم النمرة ديال خويا، هو اللي ضرب بينا دوره، هو اللي مكلف هنايا يعني في jet-ski وداك ال bateau وداك الشيء. المهم اللي بغات تجي هنايا نعطيها النمرة ديالو ولا نخلي لكم النمرة ديالو في صندوق الوصف. اجيو المارينا وتواصلوا به. المهم شوفوا هنايا كنوريكم الحوت. المهم واحد المنظر، واحد الجو كان رائع، كان زوين بزاف صراحة. المهم ها نتوما خليكم معايا ونتمنى الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تبخلوش عليا بلايكاتكم اشتراكاتكم، تبارطاجيو فيديو مع احبابكم واصدقائكم. المهم هنايا رحنا خرجنا في ال bateau. المهم غادي ندوزو على بزاف ديال البحوره، غادي نوريهم لكم. صراحة واخا انا بنت الحسيمه، ولكن يعني بزاف شحال من بحر دزنا منه، يعني ما عارفاش سميتو. خويا كان كيقول لنا هذا يعني هذا البحر شنو سميتو هذا وهذا وصافي. المهم هنايا خرجنا صافي، هانتوما شوفوا الجو كيفاش داير، البحر هادئ زوين. صراحة في الاول كنت خايفة، مع انا يعني واخا بنت الحسيمه ويعني كبره فيها زايدة فيها وكل شيء، ولكن ما كنعرفش نعوم، يعني خفت نطيح ونبقى حاصله والله الا نغرق. المهم هانتوما شوفوا على جو شحال زوين. شوفوا كانوا بزاف ديال الباطويات كيخرجوا بحال هكا صغار، وكاين واحد كبير. المهم صراحة الجو كان زوين. المهم بغيت نشارك معكم زعما هاد الخريجه ديالي باش الناس اللي غادي يبغيو يجيو للحسيمه. كاين بزاف شحال من وحده هكذا بحال عندي من les amis ديالي كيشوفوا هكا les stories ديالي في الحسيمه، كيسولوني يعني هنا فين هاد البلاصة فين وهذا. بغيت نبارطاجي معكم شوية من هاد الشيء، وغنحاول هاد الايام اللي انا دابا هنايا في الحسيمه، واخا ما بقاليش بزاف، حتى ما بقاليش بزاف عاد بديت كنصور لكم. المهم واخا نحاول ندير لكم واخا غير واحد جوج ديال les vlogs ولا ثلاثة، غير باش تعرفوا هكا بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو يجيو ما كيعرفوش، يعني باش يعرفوا فين يجيو وفين يمشيو وهذا وصافي. المهم هانتوما شوفوا على جو شحال زوين، شوفوا البحر على لون فيه غزال. وفي داك الجبل فين وريتكم تما كاينه الدار فين يعني دارنا فين ساكنين، كاينه في داك الجبل تما كطلع على كيمادو. المهم هنايا في هاد الجبل فين كاين داك الجامع غير من تما كاينه دارنا. بالنسبة للناس كي قلت لكم اللي غادي يبغيو الكرا، يعني تواصلوا معايا ولا نخلي لكم الرقم ديال التليفون ديال بابا في صندوق الوصف، تواصلوا معاه. كاين ديور هنايا في وسط المدينة، كاين ديور فين وريتكم يعني في ديك البلاصة في مربيخ كيقولوا لها. المهم كاين ديور بزاف، كاين في بادس اللي بغاو الناس اللي بغاو الكرا في بادس. المهم كاين بزاف وكاين بحوره زوينين هنايا في الحسيمه الصراحة، يعني كتستاهل انكم تجيو تشوفوها وهذا وصافي. هذا مكان. المهم غادي نخلي لكم رقم ديال التليفون صندوق الوصف. المهم هاد البحر هذا سميتو ماتاديرو، هو لاصق مع البحر ديال كالابونيطا. المهم هو كالابونيطا ما بيناتهمش بزاف. بالنسبة للناس اللي غادي يبغيو يجيو، هذا ماتاديرو لاصق معاه كالابونيطا. هانتوما شوفوا الجو كيفاش داير، شحال غزال. ها نتوما هذا هو البحر ديال كالابونيطا. راني كنحاول نزرب لكم الفيديو باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. وغادي نمشيو دابا من هنا غنمشيو للصفيحه فين كاينه ديك الجزيرة اللي كاينه في الوسط، جزيرة نكور. المهم غادي نمشي، غادي ندير لكم واحد الجولة تما صافي، وغادي نرجعوا بحالاتنا. المهم صراحة كان الجو زوين، التجربة اللي دازت زوينة بزاف. ها نتوما هي الجزيرة كي كتشوفوا فين كتبان. المهم غادي ندوزو غير من حداها، ما غاديش نقدو نقربوا ليها يعني نقيسوها ولا، لحقاش الا قربنا لها كيتيريو فيك، يعني ما يمكنش انك تقرب لها وصافي. المهم هانتوما انا اول مرة الصراحة يعني كنجي هكا، يعني كندوز من حداها. هانتوما يعني كاين هاد ال bateau حتى هو. شوفوا البحر الماء شحال صافي وزوين. هانتوما وصافي. هنايا رحنا راجعين بحالاتنا. هنايا درنا من مور الجزيرة وغادي نوليو بحالنا ان شاء الله. هانتوما شفتوا بالنسبة لهاد البحوره هادو جايين بين الجبال، يعني كيهبطوا لهم من الجبل. كتحط الطوموبيل ديالك في واحد البلاصة وكتجي هابط على رجليك، غير هما شوية يعني شوية بعاد الطريق ديالهم ما بايناش. وصافي هنايا المهم بعد ما جينا للدار، انا غادي نهبط مع خوالاتي، غادي نضرب واحد الدويره. صراحة ما غاديش نصور لكم كلشي لحقاش كانت الدنيا عامرة، ما يمكنش انني نبقى كنصور الناس وهذا. المهم هنايا جينا هابطين من حدا الدار، هنايا هابطين في الجهة ديال السويقه. المهم السويقه كاينه هنايا وصافي. المهم هنايا ها هي السويقه كاينه هنايا. هنايا هذا كيبيع هادشي ديال الحويجات، الصراحة عنده حويجات زوينين واثمنه مناسبة بزاف. المهم وريت لكم غير واحد شوية. هانتوما بالنسبة لهاد الكسيوات كيدير لهم 130 درهم، صراحة شي حاجة اللي زوينة ويعني اثمنه جد مناسبة. عنده هنايا هاد القويمجات هادو جايين طوال وصافي. المهم هانتوما معايا. وبالنسبة لهذا ال vlog هذا يعني درناه لكم انا وصاحبتي هنايا، كنت تلاقيت معاها. صراحة هذا من بعد يومين ما مشينا للبحر، يعني ما وليتش صورت لكم وهذا، وتلاقيت معاها صافي وبدينا لكم واحد ال vlog هكا باش ندير لكم الختم. المهم انا هادي شحال صراحة ما تلاقيتش معاها، هذه كانت كتقرا معايا بشرى الحموتي، يعني عندها compte انستغرام طالع بزاف تبارك الله، الله يسهل عليها ان شاء الله. وصافي هنايا كانت كتهضر معاكم. المهم هنايا غادي نمشيو نديرو واحد، المهم غادي نمشيو لواحد ال café restaurant في هاد الطريق هادي اللي هو لا بيرلا. المهم ها نتوما شوفوا المدينة تبارك الله باقي ما عامراش بزاف، ولكن صراحة الجو فيها غزال. المهم هنايا هذا هو ال restaurant اللي غنمشيو له، اوتيل لا بيرلا. هانتوما المهم غادي نمشيو حتى la terrasse الفوق في 7 étage. هانتوما هذه هي الدخلة ديالو. هنايا فاش طلعنا غادي نوري لكم غير واحد شوية حيت كاينين الناس باش ما نصورهمش، نوريكم غير واحد شوية يعني فين كاين وهذا وصافي. المهم انا غادي نجلس واحد شوية مع صاحبتي، غادي نجمع واحد شوية انا وياها، نهضروا شوية وهذا وصافي. غادي نمشي بحالتي للدار. ومهم نتمنى هذا الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بلايكاتكم واشتراكاتكم، وسمحوا لي هذه شحال ما حطيت حتى شي فيديو، يعني جاتني صعيبة انني غادي نعاود نرجع ونصور لكم وهذا. راكم عارفين فاش كتسمحوا في شي حاجة يعني مده طويلة، هذه شحال ما درتش المونتاج، قبلوا عليا الا قلت شي كلمة ماشي هي هذيك ما نعرفتش. راكم عارفين يعني هادي شحال ما درتش المونتاج، هادي شحال ما صورت شي فيديو هكا هضرت فيه وهذا داكشي علاش. المهم نتمنى ان شاء الله الفيديو ديالي ينال الاعجاب ديالكم، ما تبخلوش عليا بلايكاتكم واشتراكاتكم، تبارطاجيو فيديو مع احبابكم واصدقائكم. الا ما كنتوش مشتركين في القناة ديروا اشتراك وفعلوا الجرس باش يوصلكم كل.